بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، دائما نلتقي حتى نرتقي. في الفيديو تاع اليوم راح نشارك معكم خبيزات السلق مع وصفة ال bouillon، يعني خفيف ينفع معاها. باش تشوفوا الوصفة كاملة تاع خبيزات السلق وطريقة تحضير ال bouillon، شاهدوا الفيديو على قناتي على اليوتيوب سعاد سبايس. ذكركم حبيباتي، ما تنساوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يلحقكم كل ما هو جديد، وايضا ما تنساوش تحطوا لي تعليق محفز. نشكر كل وحدة دخلت الفيديو ونقول لها مرحبا بك، والمشتركات القدم نقول لهم الدار داركم حبيباتي، زوروني، مرحبا بكم.